الحمد لله رب العالمين. الحمد لله الذي له ما في السماوات وما في الأرض، وله الحمد في الآخرة، وهو الحكيم الخبير. اللهم لك الحمد أنت نور السماوات والأرض ومن فيهن، ولك الحمد أنت قيوم السماوات والأرض ومن فيهن، ولك الحمد أنت الحق، ووعدك حق، وقولك حق، ولقاؤك حق، والجنة حق، والنار حق، والساعة حق، والنبيون حق، ومحمد حق. اللهم صل وسلم وبارك عليه. اللهم إني عبدك وابن عبدك وابن أمتك، ناصيتي بيدك، ماض في حكمك، عدل في قضاؤك. أسألك بكل اسم هو لك سميت به نفسك، أو علمته أحدا من خلقك، أو أنزلته في كتابك، أو استأثرت به في علم الغيب عندك، أن تجعل القرآن ربيع قلبي، وجلاء همي وحزني، ونور صدري. اللهم إني أسألك بأن لك الحمد، لا إله إلا أنت المنان، بديع السماوات والأرض، ذي الجلال والإكرام. أسألك علما نافعا، ورزقا طيبا، وعملا متقبلا. اللهم إني أعوذ برضاك من سخطك، وبمعافاتك من عقوبتك، وأعوذ بك منك لا أحصي ثناء عليك، أنت كما أثنيت على نفسك. إلهي أستغفرك من كل ذنب تبت إليك فيه ثم عدت إليه، وأستغفرك يا الله لما أردت به وجهك فخالطه ما ليس فيه رضاك. وأسألك بعزك وباسمك الأعظم الذي إذا سئلت به أعطيت، وإذا دعيت به أجبت، أن تجعل لي من أمري فرجا ومخرجا، وأن تغفر زلاتي، وتتجاوز عن سيئاتي. يا من بيدك نواصينا، يا عليما بضرنا ومسكنتنا، إليك نصبنا وجهنا ومددنا أيادينا، فاستجب لنا دعاءنا، واغفر لمن لا يملك إلا الدعاء، ولا يملك سوى الرجاء. يا من أوجد فأبدع، وأعطى فأوسع، وأرشد فأقنع. يا من لا معقب لحكمه، ولا مبدل لكلماته. يا من إذا أراد شيئا قال له كن فيكون. يا من لا يسأل عما يفعل وهم يسألون. يا من لا يضام جاره، ولا يهزم أنصاره. يا حي يا قيوم، يا من لا تأخذه سنة ولا نوم. يا من هو فوق العباد قاهر. يا مقلب القلوب،
يا علام الغيوب، يا مالك الملك ويا عالم الغيب والشهادة، يا ذا المن، يا الله، يا من يعلم خائنة الأعين وما تخفي الصدور. رب أسألك بجلال وجهك وبنورك وبعظمتك وبأسمائك أن تجعلني من أوفر عبادك نصيبا من كل خير أنزلته، وأن تصرف عني كل سوء، وأن تدفع عني كل بلاء. اللهم سق علينا من رحمتك ما يغنينا، وارفع عنا من نقمك ما يؤذينا، وأنزل علينا من بركاتك ما يزكينا، وقذف في قلوبنا من معرفتك ما يحيينا، واشفنا وعافنا وتول أمرنا وأحسن خلاصنا، وخذ بأيدينا إلى كل خير، واعصمنا من كل شر، واحفظنا من كل ضر. اللهم أفض علينا من نور هدايتك ما يقربنا من محبتك، وارزقنا من اليقين ما تثبت به أفئدتنا. اللهم إنا نشكو إليك ما لا يخفى عليك، ونسألك من رحمتك ما لا يعسر عليك، بأيد ممتدة بالضراعة إليك. رب إن هذا حالي لا يخفى عليك، أسألك بذل ظاهره بين يديك، أطلب الوصول إليك، فاهدني اللهم بنورك، وأقمني بصدق العبودية بين يديك. اللهم ارحم ضعفي وذلي بين يديك، واجعل في قلبي نورا يهديني إليك، ووفقني لكل عمل صالح يقربني إليك. اللهم اجعلني أغنى خلقك بك وأفقرهم إليك، واجعلني في أمري متوكلا عليك، ولا تفضحني يوم العرض عليك. واجعل لي قلبا يخشاك وكأنه يراك. اللهم بيض وجهي يوم البعث إليك، واعتقني وجميع خلقك من النار. رب أمرتنا فعصينا، ونهيتنا فما انتهينا، وأسبغت علينا من نعمك الظاهرة والباطنة ما لم نكن أهل له ولا مستحقين. أسرفنا في الغرور فلم ترهقنا من أمرنا عسرا، وأوسعتنا حلما. ما فعلنا ذلك يا الله تجاهلا لأمرك ونهيك، كلا، ولا استخفافا بوعيدك، ولكن سولت لنا أنفسنا، وغلبت علينا شقوتنا، واستحوذت علينا أهواءنا، فرجعنا إليك منكسرين خاضعين بين يديك. يا الله لا تردنا خائبين، ولا من عطائك محرومين،
ولا بذنوبنا معاقبين. ما لنا رب سواك فندعوه، ولا مالك لنا غيرك فنرجوه. إلى من نلجأ وأنت الكريم الغفار؟ إلى من نشتكي وأنت الرحيم الرحمن؟ يا من هو عالم بالسرائر، يا من هو الأول والآخر والظاهر والباطن، يا ملجأ القاصدين ويا أنيس المستوحشين، يا جليس الذاكرين ويا واصل المنقطعين، يا من يجيب المضطر إذا دعاه، يا من يعلم ضمائر الصامتين، يا من لا يشغله سمع عن سمع ولا شأن عن شأن، يا من لا تشتبه عليه الأصوات ولا تختلف عليه اللغات. ما أحلمك على من عصاك، وما أعطفك على من سألك. من ذا الذي لجأ إليك فأهملته، أو سألك فحرمته، أو هرب إليك فتركته؟ اللهم إني أسألك أن تجعلني من عبادك الصالحين، وأن تنجيني من عذابك يا منجي المؤمنين، وأن تدخلني بفضلك جنات السائلين. اللهم انقلني من ذل المعصية إلى عز الطاعة، والطف بي يا عليم يا خبير. رب إني وجهت وجهي إليك، وفوضت أمري إليك، رهبة منك ورغبة إليك، ويقينا بأنه لا ملجأ ولا منجى منك إلا إليك. اللهم يا فالق الحب والنوى، ويا عالم السر والنجوى، وفالق الإصباح، أسألك بعزك الذي لا يرام، وملكك الذي لا يضام، وعينك التي لا تنام، أن تطهر قلبي من النفاق، ولساني من الكذب، فأنت تعلم خائنة الأعين وما تخفي الصدور. من اعتز بك فلن يذل، ومن استكثر بك فلن يقل، ومن استقوى بك فلن يضعف، ومن استعان بك فلن يغلب، ومن توكل عليك فلن يخيب، ومن اهتدى بك فلن يضل، ومن استغنى بك فلن يفتقر، ومن اعتصم بك فقد هدي إلى صراط مستقيم. اللهم كن لي وليا ونصيرا ومجيرا، وكن لي معينا. إلهي لئن طاردتني المعصية لألوذن بعظيم جنابك. إلهي قد أثقلتنا الذنوب، وقضت مضاجعنا، وأعمت أبصارنا، فمن لنا يا الله؟ نستغفرك ونتوب إليك، نستغفرك ونتوب إليك، نستغفرك ونتوب إليك.
اللهم يا أكرم الأكرمين يا ذا الرحمة الواسعة، نسألك فيضة من فضلك وقبضة من نور سلطانك وكرما من بحر كرمك وعطائك، فهب لنا ما تقر به أعيننا، فإنك كثير الجود واسع الكرم. اللهم اصلح ذات بيننا واغفر ذنوبنا وألف بين قلوبنا في طاعتك، وأصلح أعمالنا وحسن أخلاقنا، وبارك لنا في ديننا، وبارك لنا في دنيانا، وبارك لنا في حياتنا، وتوفنا وأنت راض عنا. اللهم بسر هذه الدعوات المستجابات اقض لنا جميع الحاجات، ونجنا من الأهوال، وارفعنا في أعلى الدرجات، وبلغنا أقصى الغايات. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين. الحمد لله رب العالمين. الحمد لله الذي له ما في السماوات وما في الأرض، وله الحمد في الآخرة، وهو الحكيم الخبير. اللهم لك الحمد أنت نور السماوات والأرض ومن فيهن، ولك الحمد أنت قيوم السماوات والأرض ومن فيهن، ولك الحمد أنت الحق، ووعدك حق، وقولك حق، ولقاؤك حق، والجنة حق، والنار حق، والساعة حق، والنبيون حق، ومحمد حق. اللهم صل وسلم وبارك عليه. اللهم إني عبدك وابن عبدك وابن أمتك، ناصيتي بيدك، ماض في حكمك، عدل في قضاؤك. أسألك بكل اسم هو لك سميت به نفسك، أو علمته أحدا من خلقك، أو أنزلته في كتابك، أو استأثرت به في علم الغيب عندك، أن تجعل القرآن ربيع قلبي، وجلاء همي وحزني، ونور صدري. اللهم إني أسألك بأن لك الحمد، لا إله إلا أنت المنان، بديع السماوات والأرض، ذي الجلال والإكرام. أسألك علما نافعا، ورزقا طيبا، وعملا متقبلا. اللهم إني أعوذ برضاك من سخطك، وبمعافاتك من عقوبتك، وأعوذ بك منك لا أحصي ثناء عليك، أنت كما أثنيت على نفسك. إلهي أستغفرك من كل ذنب تبت إليك فيه ثم عدت إليه، وأستغفرك يا الله لما أردت به وجهك فخالطه ما ليس فيه رضاك. وأسألك بعزك وباسمك الأعظم الذي إذا سئلت به أعطيت،
وإذا دعيت به أجبت. أن تجعل لي من أمري فرجا ومخرجا، وأن تغفر زلاتي وتتجاوز عن سيئاتي. يا من بيدك نواصينا، يا عليما بضرنا ومسكنتنا، إليك نصبنا وجهنا ومددنا أيادينا، فاستجب لنا دعاءنا، واغفر لمن لا يملك إلا الدعاء ولا يملك سوى الرجاء. يا من أوجد فأبدع، وأعطى فأوسع، وأرشد فأقنع. يا من لا معقب لحكمه ولا مبدل لكلماته. يا من إذا أراد شيئا قال له كن فيكون. يا من لا يسأل عما يفعل وهم يسألون. يا من لا يضام جاره ولا يهزم أنصاره. يا حي يا قيوم، يا من لا تأخذه سنة ولا نوم. يا من هو فوق العباد قاهر. يا مقلب القلوب، يا علام الغيوب، يا مالك الملك ويا عالم الغيب والشهادة. يا ذا المن، يا الله، يا من يعلم خائنة الأعين وما تخفي الصدور. رب أسألك بجلال وجهك وبنورك وبعظمتك وبأسمائك أن تجعلني من أوفر عبادك نصيبا من كل خير أنزلته، وأن تصرف عني كل سوء، وأن تدفع عني كل بلاء. اللهم سق علينا من رحمتك ما يغنينا، وارفع عنا من نقمك ما يؤذينا، وأنزل علينا من بركاتك ما يزكينا، وقذف في قلوبنا من معرفتك ما يحيينا، واشفنا وعافنا وتول أمرنا وأحسن خلاصنا، وخذ بأيدينا إلى كل خير، واعصمنا من كل شر، واحفظنا من كل ضر. اللهم أفض علينا من نور هدايتك ما يقربنا من محبتك، وارزقنا من اليقين ما تثبت به أفئدتنا. اللهم إنا نشكو إليك ما لا يخفى عليك، ونسألك من رحمتك ما لا يعسر عليك، بأيد ممتدة بالضراعة إليك. رب إن هذا حالي لا يخفى عليك، أسألك بذل ظاهره بين يديك، أطلب الوصول إليك، فاهدني اللهم بنورك، وأقمني بصدق العبودية بين يديك. اللهم ارحم ضعفي وذلي بين يديك، واجعل في قلبي نورا يهديني إليك، ووفقني لكل عمل صالح يقربني إليك. اللهم اجعلني أغنى خلقك بك وأفقرهم إليك،
واجعلني في أمري متوكلا عليك، ولا تفضحني يوم العرض عليك. واجعل لي قلبا يخشاك وكأنه يراك. اللهم بيض وجهي يوم البعث إليك، واعتقني وجميع خلقك من النار. رب أمرتنا فعصينا، ونهيتنا فما انتهينا، وأسبغت علينا من نعمك الظاهرة والباطنة ما لم نكن أهل له ولا مستحقين. أسرفنا في الغرور فلم ترهقنا من أمرنا عسرا، وأوسعتنا حلما. ما فعلنا ذلك يا الله تجاهلا لأمرك ونهيك، كلا، ولا استخفافا بوعيدك، ولكن سولت لنا أنفسنا، وغلبت علينا شقوتنا، واستحوذت علينا أهواءنا، فرجعنا إليك منكسرين خاضعين بين يديك. يا الله لا تردنا خائبين، ولا من عطائك محرومين، ولا بذنوبنا معاقبين. ما لنا رب سواك فندعوه، ولا مالك لنا غيرك فنرجوه. إلى من نلجأ وأنت الكريم الغفار؟ إلى من نشتكي وأنت الرحيم الرحمن؟ يا من هو عالم بالسرائر، يا من هو الأول والآخر والظاهر والباطن، يا ملجأ القاصدين، ويا أنيس المستوحشين، يا جليس الذاكرين، ويا واصل المنقطعين، يا من يجيب المضطر إذا دعاه، يا من يعلم ضمائر الصامتين، يا من لا يشغله سمع عن سمع ولا شأن عن شأن، يا من لا تشتبه عليه الأصوات ولا تختلف عليه اللغات. ما أحلمك على من عصاك، وما أعطفك على من سألك. من ذا الذي لجأ إليك فأهملته، أو سألك فحرمته، أو هرب إليك فطردته؟ اللهم إني أسألك أن تجعلني من عبادك الصالحين، وأن تنجيني من عذابك يا منجي المؤمنين، وأن تدخلني بفضلك جنات السائلين. اللهم انقلني من ذل المعصية إلى عز الطاعة، والطف بي يا عليم يا خبير. رب إني وجهت وجهي إليك، وفوضت أمري إليك، رهبة منك ورغبة إليك، ويقينا بأنه لا ملجأ ولا منجى منك إلا إليك. اللهم يا فالق الحب والنوى، ويا عالم السر والنجوى، وفالق الإصباح، أسألك بعزك الذي لا يرام، وملكك الذي لا يضام،
وعينك التي لا تنام أن تطهر قلبي من النفاق ولساني من الكذب، فأنت تعلم خائنة الأعين وما تخفي الصدور. من اعتز بك فلن يذل، ومن استكثر بك فلن يقل، ومن استقوى بك فلن يضعف، ومن استعان بك فلن يغلب، ومن توكل عليك فلن يخيب، ومن اهتدى بك فلن يضل، ومن استغنى بك فلن يفتقر، ومن اعتصم بك فقد هدي إلى صراط مستقيم. اللهم كن لي وليا ونصيرا ومجيرا، وكن لي معينا. إلهي لئن طاردتني المعصية لألوذن بعظيم جنابك. إلهي قد أثقلتنا الذنوب وقضت مضاجعنا وأعمت أبصارنا، فمن لنا يا الله؟ نستغفرك ونتوب إليك، نستغفرك ونتوب إليك، نستغفرك ونتوب إليك. اللهم يا أكرم الأكرمين، يا ذا الرحمة الواسعة، نسألك فيضة من فضلك وقبضة من نور سلطانك وكرما من بحر كرمك وعطائك، فهب لنا ما تقر به أعيننا، فإنك كثير الجود واسع الكرم. اللهم اصلح ذات بيننا واغفر ذنوبنا وألف بين قلوبنا في طاعتك، وأصلح أعمالنا وحسن أخلاقنا، وبارك لنا في ديننا، وبارك لنا في دنيانا، وبارك لنا في حياتنا، وتوفنا وأنت راض عنا. اللهم بسر هذه الدعوات المستجابات اقض لنا جميع الحاجات، ونجنا من الأهوال، وارفعنا في أعلى الدرجات، وبلغنا أقصى الغايات. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين.